بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معنا متابعينا الكرام في الدرس الثالث من دروس VMware vSphere 7 0.2. في الدرس السابق تعرفنا على كيفية الحصول على برنامج VMware Workstation 16، كما تعرفنا كذلك على كيفية تنزيل VMware vCenter وVMware ESXi Hypervisor، كما تطرقنا لشرح كيفية تثبيت برنامج VMware Workstation 16. ويمكنكم الرجوع إلى هذا الدرس من خلال الرابط الذي سوف يظهر على الشاشة أو من خلال الرابط الموجود في خانة وصف هذا الفيديو. وسنواصل إن شاء الله اليوم دروسنا، ودرس اليوم سيتضمن العناصر التالية: إيجاز مختصر عن سيناريو الدرس، التعرف على الحد الأدنى من متطلبات الأجهزة الموصى بها لتطبيق دروس هذه الدورة، التعريف بمخطط التدريب العملي لتطبيق الدروس، شرح إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية Virtual Machines التي سوف نقوم بإنشائها للتدريب عليها في دروس هذه الدورة، تثبيت نظام VMware ESXi Hypervisor. الآن دعونا نبدأ على بركة الله، وسوف نبدأ أولا بشرح سيناريو الدرس. يتمثل سيناريو الدرس في التالي: سوف نفترض أن شركة جديدة ناشئة تدعى HHG. هذه الشركة ترغب في بناء مركز بيانات جديد Data Center لتوفير جميع خدمات تقنية المعلومات الأساسية لموظفيها، مثل الشبكة الداخلية للشركة، والتي من خلالها يستطيع الموظفون استخدام مصادر تقنية المعلومات مثل نظام البريد الإلكتروني واستخدام الطابعات وغيرها من الخدمات الأخرى التي توفرها شبكات تقنية المعلومات. طبعا لبناء مركز البيانات يجب أولا توفير المزودات أو السيرفرز، لذلك قرر المسؤولون في قسم تقنية المعلومات مبدئيا شراء عدد 2 مزودات بمواصفات فنية عالية، على أن يتم إضافة أعداد أخرى منها في المستقبل وحسب متطلبات واحتياجات الشركة. ولاستغلال مصادر هذه المزودات تم الاتفاق على استخدام التقنية الافتراضية، كما تم الاتفاق كذلك على استخدام حلول ومنتجات شركة VMware. لذلك تم شراء نظام VMware ESXi Hypervisor ليستخدم كنظام افتراضي على مزودات الشركة، ولتسهيل عملية إدارة وإدامة هذه المزودات والأجهزة الافتراضية عليها تم كذلك شراء منصة أو نظام إدارة الأنظمة الافتراضية VMware vCenter. طبعا قبل تثبيت وإعداد هذه الأنظمة توجد هناك متطلبات أخرى يجب على الشركة توفيرها. على سبيل المثال للحصر، يجب على الشركة إنشاء نطاق أو دومين خاص بها حتى تستطيع أن توفر وسيلة مركزية لإدارة حسابات مستخدميها على الشركة وتوفير بعض الخدمات التقنية الأساسية. كما يعتبر النطاق شرط أساسي حتى تعمل باقي الأنظمة الافتراضية، لذلك لا بد من شراء نظام التشغيل ويندوز الخاص بالمزودات أو ما يعرف ب Windows Server. وتم شراء نسخة مايكروسوفت ويندوز سيرفر 2019، وتم الاتفاق أن يتم تسمية نطاق الشركة ب hhg.com. طبعا لا بد كذلك من وجود شبكة داخلية وبجميع مستلزماتها وأجهزتها حتى تعمل جميع هذه المتطلبات كمنظومة واحدة. هذا فقط سيناريو بسيط جدا حتى نفهم الأساسيات لمتطلبات هذه الدورة. أكيد ومن دون شك توجد هناك الكثير من المتطلبات والأجهزة الأخرى يجب على الشركة توفيرها. الآن دعونا نتعرف على متطلبات الأجهزة الموصى بها حتى تستطيع تطبيق دروس هذه الدورة. حتى تستطيع تطبيق باقي دروس الدورة من المستحسن توفر المتطلبات الفنية التالية: جهاز محمول لابتوب أو جهاز سطح مكتب ديسكتوب، وبالمواصفات التالية: 24 GB ذاكرة عشوائية رام أو أعلى، معالج بهندسة معمارية 64 بت بسرعة 1.3 جيجا هرتز أو أعلى، قرص تخزين داخلي هارد ديسك بسعة 500 GB أو أعلى، ويفضل أن يكون من نوع M.2 SSD. أما أنا فأقوم بتطبيق هذه الدروس على جهاز محمول من شركة MSI بالمواصفات التالية: ذاكرة عشوائية بسعة 32 GB، معالج من نوع Intel i9 10980HK بسرعة 2.4 جيجا هرتز، عدد 2 أجهزة تخزين داخلية من نوع M.2، الأول بسعة 1 TB والآخر بسعة 2 TB. هذا فيما يخص المواصفات الفنية الموصى بها الخاصة بجهاز الحاسوب في حالة الرغبة في تطبيق هذه الدروس. الآن دعونا نتعرف على مخطط التدريب العملي أو اللاب ديزاين. طبعا بما أننا لا نمتلك مزودات فعلية لتطبيق وتثبيت أنظمة برامج VMware، سوف نستخدم الموارد المتاحة لدينا. وكما ذكرنا في الدروس السابقة أننا سوف نعتمد كليا على برنامج VMware Workstation 16
لتثبيت نظام ال ESXi وباقي الأنظمة والبرامج. لذلك سوف يكون مخطط التدريب العملي على النحو التالي. طبعا جهاز الحاسوب المحمول Physical Laptop، يتم تثبيت برنامج ال VMware Workstation 16 Pro على هذا الجهاز، وقد قمنا بالفعل بذلك في الدرس السابق. سوف نقوم بإنشاء عدد 2 من الأجهزة الافتراضية Virtual Machines. الجهاز الأول لاستضافة المزود الأول، وسوف نقوم بتثبيت نظام ال ESXi الأول. الجهاز الثاني لاستضافة المزود الثاني، وسوف يستخدم لتثبيت نظام ال ESXi الثاني. في المزود الأول سوف نقوم بإنشاء جهاز افتراضي آخر رقم 3، وذلك لتثبيت نظام التشغيل Windows Server 2019 وإعداده كنطاق للشركة. وكذلك الحال في المزود الثاني، سوف نقوم بإنشاء جهاز افتراضي آخر رقم 4 لتثبيت نظام إدارة الأجهزة الافتراضية vCenter، وسوف يتم تثبيت نظام vCenter على نظام التشغيل لينكس فوتون. لا عليك إذا لم تستوعب كل ما قلناه الآن أو تشعر بالإرباك، سوف تتضح الصورة أثناء تطبيق الدرس بعد قليل. الآن نأتي إلى إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية. عند قيامك بإنشاء الأجهزة الافتراضية سوف يطلب منك البرنامج تخصيص بعض الإعدادات لكل جهاز، مثل حجم الذاكرة العشوائية وعدد المعالجات وعدد أقراص التخزين وكذلك حجمها. وحتى تستطيع هذه الأجهزة الاتصال مع بعضها البعض لابد من إعداد متطلبات الشبكة الداخلية وتخصيص عناوين IP لكل جهاز ونظام في الشبكة. لذلك سوف تكون إعدادات الأجهزة الافتراضية وعناوين الشبكة لكل جهاز على النحو التالي: جهاز توفير الإنترنت أو الراوتر، ويحمل عنوان IP 192.168.2.1. طبعا هذا الخيار اختياري، كما يمكنك تعيين عناوين الاي بي على حسب رغبتك أو حسب إعدادات الشبكة الخاصة بك. وظيفة هذا الجهاز هو توفير الإنترنت، بالإضافة إلى توفير شبكة اتصال مع جميع الأجهزة الأخرى. طبعا هذا الجهاز موصول بجهاز المحمول الأساسي أو Physical Laptop، ويأتي بعد ذلك برنامج ال VMware Workstation 16 Pro الذي باستخدامه سوف نقوم بإنشاء الجهاز الافتراضي الأول لتثبيت نظام ال ESXi رقم 1 وبالمواصفات التالية: اسم الجهاز HHG-ESXi01، حجم الذاكرة العشوائية 10 GB، عدد 4 معالجات أو CPU. وسوف نقوم بإضافة عدد 2 من أجهزة التخزين هارد ديسك، الأول بسعة 50 GB لتثبيت نظام ال ESXi عليه، الثاني بسعة 200 GB، وذلك لإنشاء مخزن بيانات أو Data Store لتخزين جميع الأجهزة الافتراضية Virtual Machines عليه، بالإضافة إلى تخزين باقي البيانات. محول شبكة داخلية واحد، وسوف نخصص عنوان ال IP التالي لهذا الجهاز 192.168.2.5، وعنوان ال IP الخاص بالراوتر كمنفذ أو Gateway للإنترنت. من خلال استخدام نظام ال ESXi01 سوف نقوم بإنشاء جهاز افتراضي رقم 3، والذي سوف نخصصه لتثبيت نظام التشغيل Windows Server 2019 بالمواصفات التالية: اسم الجهاز الافتراضي HHG-DC1. طبعا سوف نستخدم هذا الجهاز كمزود للدليل النشط أو Active Directory Server، لذلك سوف نخصص اسم hhg.com كاسم للنطاق أو الدومين، كما يجب علينا تسمية هذا الجهاز كذلك، وسوف نختار اسم HHG-DC1 دلالة على اسم الشركة والدليل النشط رقم 1. سوف نقوم بإضافة محول شبكة واحد بعنوان IP 192.168.2.7، وكذلك عنوان ال IP الخاص بالراوتر كمنفذ أو Gateway للإنترنت. كما سوف نخصص ذاكرة رام بسعة 3 GB ومعالج بعدد 2 كورز، وأخيرا جهاز تخزين هارد ديسك بسعة 60 GB. لقد انتهينا من المزود الأول ESXi01. الآن ننتقل إلى المزود الثاني ESXi02. وكما فعلنا في المزود الأول سوف نقوم بإنشاء جهاز افتراضي لتثبيت نظام ال ESXi الخاص بهذا المزود وبالمواصفات التالية: اسم الجهاز HHG-ESXi02، ذاكرة عشوائية رام بسعة 14 GB، معالج بعدد 4 كورز، عدد 2 من أجهزة التخزين هارد ديسك، الأول بسعة 50 GB لتثبيت نظام ال ESXi عليه، والثاني بسعة 200 GB لإنشاء مخزن تخزين Data Store لتثبيت نظام vCenter وكذلك لحفظ البيانات الأخرى عليه. عدد 1 محول شبكة بعنوان IP 192.168.2.6
بالإضافة إلى عنوان ال IP الخاص بالراوتر كمنفذ أو جيتواي للإنترنت، لم يبقى لدينا إلا الجهاز الأخير. طبعا هذا الجهاز يتم إنشاؤه تلقائيا عند تثبيت نظام إدارة الأنظمة الافتراضية الفي سنتر. في الإصدارات السابقة كان من الممكن تثبيت نظام الفي سنتر على المزودات التي تعمل بنظام التشغيل ويندوز، ولكن وبعد النسخة السابعة قامت VMware بتغيير هذه السياسة، بحيث يتم تثبيت النظام على أنظمة لينكس، ويطلق على هذا الجهاز اسم vCenter Server Appliance. وقد يرجع السبب في ذلك إلى رغبة الشركة بتقليل التكلفة على عملائها، بحيث لا يتم تقييدهم باستخدام أنظمة تشغيل تستوجب شراء تراخيص إضافية مثل نظام التشغيل ويندوز سيرفر عند تثبيت نظام الفي سنتر. لذلك عند قيامك بتثبيت نظام الفي سنتر يتم إنشاء جهاز افتراضي بالمواصفات التالية. اسم الجهاز يتم إدخاله من قبل المستخدم أثناء تثبيت النظام، لذلك سوف نقوم بتسميته باسم HHG_VCSA02 دلالة على vCenter Server Appliance، ويتم استخدام نظام التشغيل لينكس فوتون. طبعا يجب أن يتوفر على هذا الجهاز محول الشبكة الداخلية، وسوف نخصص له عنوان ال IP 192.168.2.8 بالإضافة إلى عنوان ال IP الخاص بالراوتر كمنفذ أو جيتواي للإنترنت. توجد هناك نقطة مهمة جدا يجب الانتباه لها، وهي أنه يجب تخصيص سعة 12 GB من الذاكرة العشوائية حتى تستطيع تثبيت نظام الفي سنتر، بالإضافة إلى 16 GB سعة تخزين على القرص الصلب أو الهارد ديسك، وإلا لن تستطيع تثبيت النظام. كما أسلفت أنه يتم إنشاء هذا الجهاز تلقائيا أثناء مراحل تثبيت نظام الفي سنتر، لذلك لا تهتم حاليا إذا كانت الصورة غير واضحة تماما لك. الأمر بسيط جدا، وسوف نلاحظ ذلك عندما نقوم بتثبيت النظام.